وحشتي. وانت كمان. أنا آسفة. انت مالكيش ذنب. احنا الاثنين اتظلمنا. أنا آسف. بس ما قدرتش. كنت لازم أول حاجة أجي أعملها أجي أشوفك. أنت خرجت إمتى؟ إمبارح. قولي تشرب إيه؟ أنا مش جاي أشرب حاجة يا هنا. أنا جاي أشوفك أنت بس. أنا جاي عشان أقول لك إن عمري ما أسيبك لحظة. ولو فاكر والدك إنه كان ممكن يرميني في السجن علشان أنساكي يبقى غلطان. أنا عمري ما أسيبك. كل أيام اللي قضيتها جوه كان بتقربني منك أكتر. وأنا ما كانش في إيدي أي حاجة ممكن أعملها. وأنا مش بلومك. وأنا متأكد لو كان بإيدك حاجة كنت عملتيها. ولو عملت اي حاجه كانت ممكن تضرك او تضر سمعتك. وانا اكتر حد بيخاف عليكي في الدنيا دي كلها يا هنا. انا ما يهمنيش اي حاجه. ولا همني والدك لما رماني في السجن عشان يبعدني عنك ويتهمني في تهمه انا ما عملتهاش. بس اكتر حاجه زعلتني وخلتني عايز اهرب واعد السجن انك ممكن تتجوزي حد غيري. وانا ما كنتش مصدق تعملي حاجة زي دي أبدا. أنا مبسوطة أوي إني شفتك النهاردة. النهاردة أسعد يوم في حياتي. قولي أنت ناوي تعمل إيه؟ هتشتغل إيه؟ أكيد عايز تشتغل. أنا ممكن أساعدك وأجيب لك شغل كويس جدا. أكيد محتاج فلوس صح؟ أنا مش عايز حد غيرك يا أنا. أنا عايزك أنت. أنا دلوقتي أنت مش المفروض تفكر في أي حاجة غير نفسك. تفكر هتعمل إيه في حياتك؟ هتعيش إزاي؟ أنت لازم تعوض السنين اللي فاتت. 3 سنين دول مش شوية، دول كتير. أنا متجوزة مش هينفع. حياتي اتغيرت، بقيت ماشية في طريق عمره ما هيتغير.